عليكم البنات الحلوين العسلين في قناتي. اليوم حندير لكم فيديو جديد على الخمارات. على بالي بلي هذا الفيديو يقيسكم كامل باسكو كاين منكم اللي داير خمارات كاين لا. اليوم حندير لكم خمارات، حنقول لكم اسعار، حنقول لكم اسرارهم كيفاش تديروهم وبعض النصائح. نبداو. اذا مرحبا بكم توس البنات اللي معايا لي فيزيتور دي مارشي، نقولكم مرحبا بكم. حنبدا نديرلكم الخمارات. الخمار الاول الخمار الابيض هذا الخمار شريتو من بعد الصباح، شريتو 30 الف روعه. فيه هذوك التشاتشب عرفت، فيه واحد التروك هكا. شوف كيفاش داير، شوف كيفاش داير القماش ديالو. دور فيه واحد دي تروك هكا نغلقو، لازم نديرو له حاجه باش كيبان ديجا دوريجين الخمار الابيض يبان شحال من تحت. لازم نديرو له بوندا ببانا ولا هادوك سكارف اللي يجيو يتلبسو دايركت. بعد نوريهولكم انا شروع هذا تقدروا ديرو في الصيف، ما يندرش في الشتاء باسكو يشغل بارد بزاف. وحندير نوريكم خمار واحد اخر اللي هو خمار النوار. هذا الخمار النوار وحبين اللعنات. شوفوا لي تروك اللي فيه شغل جاي لامع روعه. كيفاش نديرو دوغ هاد لي تروك نحطهم من اللور، ندير ابخي ندير طوماطيش وندير واحد هذيك العفسه مدوره على بالي اسمها. ندير هاد لي تروك نديرهم من اللور شغل يجي خمار من النوار. بعد هذوك لي تروك اللي من اللور يجي اكستراوردينير. ولا تحبوا هاد لي تروك يجي شغل انكولي يديروها. شريتو 40,000 ونص ثاني في البجرة كنشري بزاف من الماء روعة. الخمار النوار مش كنديرو، اما الخمار البلون نديرو بزاف. انا جو بريفير ندير لي كولور اللي يكونوا فريمون كلير بيوض، يكونوا لي كولور كلير باسكو ديجا لا كولور اللي تكون كلير جوغ ما تحسش فيها بسخانه. بصح كي ديري خمار نوار في الصيف سي فريمون انابيتويل. وثاني شغل تحسي فيهم السخانه والضيقه وكلش. انا ما نحملش لي كولور اللي يكونوا فونسي. الفونسي نخليهم في جو بريفير نخليهم للشتاء، والكلير نخليهم في الصيف. هذا لو خمار هذا نديرو في الصيف. هذا اول خمار شريته ودرته كي درت خمار باسكو جافي 3 زون ملي درت الخمار صافي فريمون جيتي اوز كي درتو. هذا الخمار اللي جبته دوكا كما كنت تشوفوا، هذا الخمار اللي فيهم تشاتشو تحت هادو ديموداو هادو راح واحد الوقت راحت لا مود ديالهم. ابخي عاودوا ولاو وزادوا فيهم لي كولور، داروا دي كولور، زادوا بدعوا فيهم كما نقولوا لي كولور تاعهم ولاو شابين ولاو بزاف ناس يديروهم باسكو ما قبل راحت لا مود تاعهم جات لا مود تاع بيزو هذا داروا بهم حاله. ابخي عاودوا كملات البلاصه تاعهم ويديروهم زادوا بدعوا فيهم، زادوا خرجوا دي كولور اكستراوردينير. انا فريمون عجبوني وليت نديرهم. هاد لو جونغ تاع لي فوال نديرهم بس في الشتاء باسكو جورجي خشين وكلش. انا جو بريفير هذاك القماش تاع بيزو لي فوال تاع بيزو نديروهم في الصيف باسكو شغل يجوني باردين نحسهم روعه ما يقلقونيش. سورتو كي جو سوي اتيديونت جو نحس ان لازم نلبس حاجه اللي تكون تريحني شغل. عندي هاد لو فيغ لي فوال بيزو عندي هاد لو فيغ هذا روعه. وعندي واحد اخر بلو دوك نوريهولكم. عندي غري، عندي دان غري، عندي موف. هذا الموف نحبو نموت عليه. لا كولور تاعو مالغري كو فونسي صح نديرو في الشتا في الصيف باسكو نموت عليه نحبو. ندير هاد لو فيغ وندير هاد لو موف. شوفوا بيزو روعه ولا غير يريحوني شغل كونفورتابل كما يقولوا اكستراوردينير. وشحال شريتو هذا شوفوا نسيت باش نقول لكم هاد لو فيغ جاي صغير. هذا لو فيغ شريتو 35,000 بصح هاد لو موف شريتو 50,000. شريتو بالراقي شريتو بالراقي. كاين روعه، كاين في الطوابل. ننصحكم تشوفوا طوابل. ما نحبش انا نمشي من الحوانت باسكو يبيعهم غاليين، بصح في الطوابل يكون منغسلهم السومات وتلقاي دي كولور شابين خمن في الحوانت يعني. وعندي لا كولور واحده اخرى لو غري. عندي تنف لو غري فيه واسمو باش يعيطولو هذاك من تحت اسمو راح لي كنت فكر دونتيل. فوالا لو دونتيل هذا تانيك. وعندي لو بلو هذايا
هادوما نديرهم لو دونتيل هذا نديرو كوم ان كوليي، نديرو كوم اون سيغتيت ولا بلوتو اون سيغتيت نديرها، ندير خيمه نورمال بعد نجبد هذاك لو دونتيل نديرو كوم اون سيغتيت. سورتو كي تكون عندك وليمه ولا زعما تحبش تنحي خمارك ولا تكون عندك لو فات ولا تحبش تنحي لو فوال ديالك، جوست ديري اون لوخر ضربيها شويه مكياج وكيفريتيها ما شاء الله عليك. كما قلت لك انا نحبو هذا القماش هذا تاع هاد لو فوال لو كري، هذا قماشو خشين ماشي كيما لو بلو وماشي كيما لو موف وماشي كيما لو فير هذا قماشو خشين باسكو نقول لكم سر من اسرار الخمارات. كاين القماشات الخشان جوغ يجو قماشهم بيزو بيزو بصح خشان كيما هاد لو بلو باين بلي مرهوف جاي رقيق بصح هاد لو كري بلوتو خشين، وهاد لو بلو جاي رقيق. هذا تاع الصيف وهذا تاع الشتاء. مالكري هاد الكري شغل كري كلير نورمال تلبسيه في الصيف بصح القماشو جاي خشين شغل. نحبهم هاد الخمارات والله غير يساعدوني يعني. وتاني حبيت نشري خمارات تاع اميره ريا، مازال ما رحت ليها اون فوا ما شريت، شفت لابوتيك تاع حبه جراح بازار طيبه مازال ما شريتش من عندها. حبيت نشري من باغ انترنت وما ما شريتش، ما قدرتش نشري باسكو جوستومون مانيش نخرجوا كيف الكونفينمون كلش ما كاش كي نشريه قاعد غير في الدار. عندي بزاف خمارات وما نلبسهمش. حبيت نقول جوست ان كونساي لي في كي يحبوا يديروا خمار نقول لهم ما تنسوش بالخمار جو مفروض سي فرض علينا، لازم تحبيه وتقتنعي به. سي با اقتناع، ديجا ما نقولكش اقتناع تقتنعي به، سي بزاف عليك ديري عليه باسكو ديريه باسكو سي تا باليش باسكو فرض علينا نديروه، لازم تحبيه باسكو ربي فرضوا علينا وقالنا لازم نديروه باسكو مليح لينا. كل حاجه ربي فرضها علينا تعود بالخير وبالحاجه المليحه علينا بيان سور. دوكا ندوزو لهاد لو فوال بعد هاد لا كونساي لو كونساي بلوتو ندوزو لهاد لو فوال. هذا لو فوال ماما خشاتو عجبني ديتو لها سي جوست ديتو لها. هذاك شتو مبو فارك هذاك لو فوال روعه، كنت نديرو مع ان بوندالا تجي نوار كومبلي ونزيد نديرو يجي روعه روعه. يعجبني هذاك لو فوال ميم نديرو مع بوندانا فير يجي اكستراوردينير. وهاد لو فوال عندي هذا وعندي هذا تاع لي فلور. انا في الحق انا ننوع ونحب لي كولور. وهادو لي دو فوال ماما كانوا عندها من قبل صافي كي جوست ديتهم لها وجوست ما عجبوني ديتهم لها وليت نلبسهم فيهم لي فلور كيما قلت لكم نحب لي فلور نحبهم موت عليهم نلبسهم في الصيف نلبسهم في الشتاء نيمبورط كيل طون. وعندي هاد لو فوال تانيك غوز بيبي روعه نحبو نموت عليه سورتو في الصيف نلبسو. هذا شريتو بالراقي تام شريتو واحد 45,000 هايل روعه. تشوفوا شحال عريض وشحال طويل قد ما ديري منه ما يخلص ما يحبش يخلص كامل هاد لو فوال ورهيف جاي رقيق بزاف. انا نلبس مع هذوك السكارف اللي تلبسو ديريكت شغل ديريكتومون بيزو تلبسيهم كاش نهار نوريه لكم فيديو. اذا حبيتو كتبوا لي في كومونتير باش نشوف اذا ندير لكم جوست كتبوا لي في كومونتير ندير لكم فيديو عليه. كاين ديجا نهضر لكم شويه عليه. هذاك السكارف يجيك شغل كاين في لي كولور كاين نوار وكاين بلون. كاين بزاف لي يوتيوبرز اللي يلبسوه هو الاول ابري يديروا لي فوال موراه او بزاف يبان دخلوا برك في هكا كاش يوتيوبرز هكا دير لي فوال توريه لكم تشوفوا تما تحبوا ندير لكم عليه فيديو كتبوا لي جوست في لي كومونتير. وعندي هذا تان هذا لو غوز تان هذا اللي فيه لي بابيون دونك عندي زوج دو فوال لا غوز. عندي هاد تاع البابيون عندي السامبل هذاك تانيك وعندي هادو لي فوال غوز نديرهم مع هاد البوندان جايه غوز تاني بعد نوريها لكم ان شاء الله. وعندي هاد لو شال نديرو نموت عليه عندي بلو ان شاء الله نوريها لكم فيديو جديد يكون فيديو واحد اخر. بلو هذا نديرو في الشتاء نديرو كوم كوليي يجي روعه نموت عليهم. نحب انا لي كوليي اللي كيما هكا فيه الشراشف هادو نوار وعندي غوب بلو روعه يجي اكسترا اوردينير معاها مع الشتاء. الله ولا خاطر تلبسي هاد لو كوليي روعه. دوكا نحنوري لكم هاد لي بوندان اللي حني نديرهم انايا قبل ما ندير لو فوال. عندي في لو فير
عندي في البلو، عندي في الغوز ما نديرهاش بزاف باسكو لا كولور تاعها ما تعجبنيش، شغل ما تعجبنيش بزاف. عندي في البلون، عندي في في هاد لو بلو بلوتو لو روز بيبي هذا كلير. وعندي هاد لو كري شانيل، هاد لو كري شانيل مع من نديرها. دوك نقول لكم كيفاش نديروها. انا نحبها، انا قلت لكم نحب ننوع في لي فوال، نحب نبدل، نحب لي كولور. هاد لي كري شانيل هذه شريتها 10000 تتباع 10000. هذه تقدروا ديروها مع نديرها باش ندير مع موراها كيما راكم تشوفوا نوار. شوفوا النوار هي شغل غري بالنوار تجي اكسترا اوردينير روعه. انا ولا نلبس جو سي با اذا تلبسوا نتوما، مي انا نلبس ونحب النواع ونحب لي كولور جوستومون باسكو نقول لك توجور كي نشوف لي كولور نحسهم يعطوني اون انرجي بوزيتيف كوم جافي دي ديجا. اي دونك هادو ما نلبسهم. شوفوا ندير هاد البوندانا مع هاد لو فوال لو بلون. وشنو تاني هذا النوار تان مع هاد لو بوندانا نوار يخرج مع هاد البوندانا لو فير لو بلون. تانيك عندي خمار شكون اللي يخرج معه تاني هذا تانيك هاد لو بيج بلو يخرج هذا تاني نديرو معاه مالكي لو فير لو بيج مع لو بلو لا غنديرو يجي اكسترا اوردينير نورمال. وهذيك تشوفوا هذيك البوندان هذيك لو بلو نلبسها مع لو فوال بلو. هذه بلو فونسي مع لو فوال بلو كلير يجي بيان. وتاني مع نلبسها مع اسمه الفوال لو بيج مع البلو يجي روعه. وعندي هذيك البوندان هذيك كما راكم تشوفوا كوم جافي دي. شوفوا كيفاش يخرج هايل بلو مع لو بيج اكسترا اوردينير والله. هاد البوندان هذه اللي تشوفوا فيها هذه لا كولور روز كلير هذيك نلبسها مع خمار بلون، نلبسها مع خمار هذاك اللي فيه لي بابيون. نلبسها هاوليك البلون يخرج مع البلوتين نلبسها. وعندي هذاك الخمار اللي شفتو مقبل الغوز بيبي تاني نلبسها مع ديك البوندان. شوفوا سمحوا لي تاني كنسيت باش نقول لكم هاد لي بوندان شحال يديروا ونصائح عليهم. هاد لي بوندان يديروا 10000 وكاين تاع 5000. انا جو بريفير نشري الخشان تاع 10000 بلوتو والرقاق اللي يديروا 5000. تاع 5000 في الحقيقه تاع هما تاع صيف والخشان هذوك تاع الشتاء. كيما راكم تشوفوا هذا البلو ما تلبس. انا برايي ننصحكم ما تشروهاش. علاش؟ باسكو تجي مزيره تجيكم مزيره. وكلاش ننصحكم تخدموا عندكم بتيت ما بيش هكا تيشو في الدار كيما هكا يكون شباب وكلاش ديروا به بوندان نورمال يكون هكا بيزو دي نورمال ديروا به بوندان نورمال. قلت لكم كاين تاع 5000 وكاين تاع 10000. 5000 هما تاع الصيف يجوا رقاق و 10000 هادو البلو كيما البلو والغوز هذه بونبون هادوك يديروا 10000 هما تاع الشتاء يجوا خشان بزاف ويجوا مزيرين بزاف. انا ننصح تشروهم شويه خشان مش خشان بزاف مش رقاق بزاف يكونوا يديروا 7000 هذوك. علاش الرقاق ماشي مليح؟ باسكو شغل يتجعدوا ديريهم اون فوا دو فوا تخوا فوا 5 فوا يا ربي لا وليتي ديريهم باسكو تكرهيهم يسماطوا يولوا يتجعدوا بهكا ما تقدريش يولوا شغل يجوا كبار يتجعدوا ستما. هذوك الخشان ما يعجبونيش تان باسكو يجوك مزيرين ويوجعوني انايا كي نديرهم هكا يوجعوني فريمون والله. ما نصحكمش تشروهم. شرو سكارف هذوك اللي يلبسوهم ديريكت هذوك باسكو انا دوك هادو ما وليش نلبسهم ولاو يعيوني.